أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فضلا وليس أمرا، الاشتراك في القناة وفعل جرس التنبيه لكي يصلك كل جديد. فيديو متداول على مواقع التواصل الاجتماعي لسيدة جزائرية تبكي بحرقة وتشكو لرئيس الجمهورية من جارها المسؤول الذي استحوذ على مساحة كبيرة من السكن المشترك التي تتقاسمه مع هذا الجار. هذا ما قالته هذه السيدة. سيدي الرئيس، عيينا. أنا حنحكي لك على المسؤول جاري، الحقرة والظلم، عيينا. هذا جاري مسؤول في البناء والتعمير، كان sous-divisionnaire، دوك جابوا له مدير مستغل النفوذ ومستغل المهنة تاعو. شوف، في سونلغاز قالت لنا ديروا ال niche باش يدخلوا لنا الغاز، جاو ريبوها لنا، وانا نسكن الفوق، هاي داري، وهو يسكن لتحت. حب يدي كاع الاجزاء المشتركه، هاي ال citerne تاعو وهاي ال citerne تاعي. نحاولي la niche، خلاوني بلا غاز. هاي ديك ال citerne حيزيدوا ينحوها لي وتاعو موجوده. هو عنده طونو، انا عندي غير زوج بنات، رانا لا غاز لا ما. هو هاو باني كراج، طوموبيل تاعو ما يقيسها لا ما لا شتا لا سمش. الطوموبيل تاعو دار لها كراج، داير جاردينه، هاي جاردينه، هاي جاردينه، الخضره، الدجاج، مستغل حياته بالطول وبالعرض، واحنا قاعدين لا ما لا غاز. هو هاو الدجاج، هم جرادن، هاو داير واش يحب، هاو كراج. علاه؟ لاخاطش هو مسؤول وانا راجلي مواطن بسيط.